Donc, on a parlé de la production laitière عند les bovins لأن هضرنا على جميع الحويجات ديالها. À ne pas oublier au niveau du Maroc qu'on a aussi la production laitière, قلنا كاين لي بوفان. حنا مازال هادي ديال لي زوفان او نيفو ديال لو ماروك، هادي غادي تقدر ديال الغنم تقدر تكون هي ما كايناش، ولكن بور لوطوسوفيزونس ديال الناس اللي كيديروا الغنم سي بوسيبل انها تكون عندهم. كاينه اوسي في النيفو ديال لو نور، كاينه لا برودكسيون دو لي شير اللي تيتقاد به يقادو به لي فروماج من بعد. كاين بزاف ديال التعاونيات ديال لا فروماجي. عندنا لا برودكسيون دو لي شير est estimée en 30 millions de litres في 1900 تقريبا و94، سوا 4%. هذه اللي قلنا هضرنا على هذه تندوي على هذه 4% من لا برودكسيون توتال، 4% de la production totale. عندنا au niveau ديال لو ماروك هاد لي شيف تعطونا لي 4%. Cette production est orientée essentiellement vers l'autoconsommation. أن الناس ديال لا كونسوماسيون ديالهم individuelle اللي كيبرودويوها راسهم، ولكن عندنا sa valorisation se forme de fromage au niveau ديال le nord، يعني le nord du pays elle fait des farms d'éleveurs et concerne très faible volume. Le très faible volume qui se transforme en fromage. فهذوك لي زون كنلقاو العيادات هما اللي كيتكلفوا بهذه التعاونيات الى اخره. Le passage au stade artisanat ou semi-industriel est encore à sa phase de démarrage في طنجة، تطوان، شاون، لاراش الى اخره. عندنا تقريبا ليفولوسيون ديال لا برودكسيون من 2000 كانت تقريبا في 35 مليون لتر. في 2000 كانت 35 مليون لتر، هذه مليون لتر. تقريبا ل 2014 وصلنا تنهضروا دابا بار دي مليون دو لتر، 1 مليون دو لتر. وصلنا تقريبا شي 62 تقريبا مليون لتر ديال هاد لا برودكسيون. يعني عرفت واحد لوغمونطاسيون من 2000 ل 2014 ضرب 14 سنه تقريبا ديال النص، او لا تقريبا ديال النص ديال لو فوليوم باش طلعت حاجه التي تبشر بالخير. اذا لا نستهون الوجود ديال هذه القضيه هذه ديال الحليب في الشمال الذي يساهم ب 4% من الناتج ديال الحليب عندنا في المغرب. إذا تكلمنا عن لا برودكسيون ليتيير au niveau ديال لو ماروك. يعني on passe à autre chose اللي هي la production de viande. يعني la viande rouge, la viande blanche. Dans la viande rouge اللي كيدخلوا فيها les bovins, ovins, caprins et camelins, c'est-à-dire الجمال، ولا viande blanche هي الدواجن en général. نبدأ بهاد la viande rouge. La filière des viandes rouges constitue un secteur stratégique par son poids dans l'économie nationale et dans la promotion de la sécurité
alimentaire du pays. يعني هاد لا برودكسيون ديال لي فيوند روج كما شفنا في الحليب فهي تدخل في اقتصاد البلاد في الناتج الداخلي الخام او البي بي كتعطينا حتى هي لوتوسوفيزونس ولا سيكوريتي اليمونتير اي الامن الغذائي كنلقاو من ناكلو بروتينات ذات اصل حيواني اللي هما هاد اللحوم يعني تساهم كذلك عندها دي شيفر دافير تا هما لي بلوز انتريسون الى اخره. عندنا 70% كوم اكتيفيتي برينسيبال في لي بوفان هي ديال لي فيوند روج تقريبا. هاد لو شابتر عندنا الى سور 15 مليار دو درهم من البي اي بي من الناتج الداخلي العام الفلاحي contribue à la garantie de la sécurité alimentaire du pays. Par ailleurs, on dénombre plus des millions d'exploitations dans le pays qui pratiquent l'élevage. Donc, 70% من هاد les élevages bovins, ce sont l'activité de la production de viande comme activité principale. يعني تقريبا 70% من le cheptel bovin. Le cheptel, c'est-à-dire les bovins اللي عندنا كاملين 70% ديالهم كيمشيو لنا pour la production de viande et non pas pour à 30% presque pour la production laitière. كما كنعرفوا باش نعرفوا بان هذا القطاع حتى هو مهم كاين دي زونيتي دو ترانسفورماسيون لا برودكسيون في القمه في لامون هي ديال لي زيرفاج. عندنا دابا القمه والسفح كما كيقولوا بحال هكا. لامون فيها المنتجين لي زيلفور يعني اللي هما كاين واحد لو نومبر دي تيت اللي هو مهم الى اخره. لافال او في السفح فاش كتوصلنا من ليلفرتي وجدنا الغنم عندنا دي سكون ابل دي زاباتوار. عندنا كما كنشوفوا دي زاباتوار كذلك عندنا دي اوسي دي زاتولي de coupe. عندنا des unités de transformation اللي كيديروا لنا لي سوسيس اللي كيديروا لنا لا شاركوتري اللي كيديروا لنا بزاف ديال الحوايج. اي دوك النواتج ديال اللحم كيكون عندنا اللحم وكيكون عندنا اي دي زونيتي دو ترانسفورماسيون ديال اللحم. عندنا تقريبا 82 اباتوار اللي هي تقريبا ديال لي كومون كاينه في الجامعات. كاينين ثلاثه ديال لي زاباتوار بريفي باغ اكزومبل كاينه لا بيو بيف كاينه لا بيست فيوند كاينه لا كوباغ كوم ستاسيون داباتاج عندها. كاين 34 اتولي كما تلقاو في الكو 34 اتولي pour la transformation ديال هاد بلوتو بور لو ديكوباج ديال هاد اللحوم هادي الى اخره. لا كوب ديالها باش كيديروا لنا دي مورسو ديال اللحم ولومبالاج ديالو الى اخره. يعني هضرنا بان هذه تشكل ثاني هاد لا برودكسيون واحد الشكل من انتاج على الصعيد الوطني من اجل الحمايه ديالنا من الجوع الى اخره باش نكونسوميو دي برودكسيون. دونك هذا القطاع كذلك عنده حتى هو عراقل ديالو كما قلنا غيكونوا عراقل اللي عندهم علاقه بالجو عراقل بلي كو دو برودكسيون. باغ اكزومبل لا برودكسيون ديال هاد لافيون كنلقاو بانه كاين عراقل كو سو سوا كليماتيك سون دي défis climatiques كاينين économique كاين الى اخره. par exemple climatique c'est-à-dire climatique pour le climat كما كيأثر يعني اوتوماتيكمون كيتأثر في لو كو دو برودكسيون
de production. يعني الارتفاع ديالو يعني l'aliment le coût ديالو كيرتفع. أنه القلة ديال لي زاباتوار القلة ديالهم ولي ستاسيون دو ديكوباج الى غير ذلك، كنلقاو بانه المستفيد هما دوك الناس، دوك الشناقه كما كنقولوا من هذا الشيء كامل، هما اللي كيستافدوا وتتكون عندهم حصه الارباح وحصه الاسد من هذا الشيء، انه ما كيكونش ما بين ليلفور كونتاكت ديريكت مع لو كونسوماتور. يعني كيكونوا الناس اللي هما كيشريو حتى تكون ديك لا ليفريزون لي جون لي سو سون دي بوشير كيبيعوا لنا حنا اللحم. هذه هي القضيه اللي كيلقاو هادو هما لي ديفي. الى جانب هذا فان هذا القطاع يتمتع كذلك بالدعم من ناحيه ديال لامبورطاسيون، من ناحيه ديال الكسب ديال هاد العجول الى اخره، من ناحيه كذلك ديال بغينا نعملوا واحد ليميتي دو كوباج ولا اباطوار داك الماتيريال تقريبا بواحد 30% باش كتعاوننا الدوله في هذا الشيء. كاين كذلك الا بغينا نديرو دي زونيتي دو ترانسفورماسيون بوغ هذوك ديك لا شين دو برودكسيون في دوك لي زونيتي كذلك كتعاوننا. اذا فلا برودكسيون دو فيوند هي قطاع مهم ومهيمن في المغرب. عندنا la production de viande bovine est essentielle issue des animaux laitiers. Le Maroc compte environ 300 000 éleveurs, يعني 300,000 éleveurs. 85 possèdent moins de 10 vaches, عندهم قل 85 فيهم عندهم قل من 10 ديال البقرات. Une grande partie d'entre d'engraissement leur veaux mâles et jeunes veaux. يعني الناس يكسبوا pour الحليب et donc les veaux ça rentre dans la production de viande ou bien l'engraissement. فاش يكون عندنا دي زونغريسور ولا كيدخلوا يتباعوا عاد تلقى واحد سبيسياليست في لونغريسمون كي اشيت دوك لي فو وكيدوزهم عنده ليفاج ديالو باش انه يدير لونغريسمون. سيتادير هاد لي زانيمو سو سون دي زانيمو اوريجينير اي اسو ديال لي زيرفاج ليجي. لا برودكسيون ماروكان دو فيوند روج اتان تقريبا شحال كنبرودويو حنا اون برودويز ولا اون برودوي presque les 190,000 طن. كاين فيما يخص هذا الشيء غادي نبارطاجيه معكم، غيبقاو عندكم دي دوني ديال لي كونطرا بروغرام اللي دايره الوزاره فيما يخص هذا المغرب، مخطط المغرب الاخضر، مع تقريبا مع الفيدراليه ديال اللحوم الحمراء بالمغرب. او غادي تلقاو عندكم في لو كور تلقاو في لو كور تشوفوا لي زوبجيكتيف ديالها شحال بغينا نوصلوا في الطوناج في افق 2020 اللي هو هذا العام في لا برودكسيون دو فيوند اون جينيرال. يعني هذه في افق ديالاش 2000 هنا 2018. يعني هذا الطوناج غيكون تعدى 2000 تعدى هاد 590,000 طن في هاد الافق ديال 2020. يعني هاد الشيء عرف واحد لوغمونطاسيون ديال 32% غراس ا لانتروديكسيون دي راس كما قلنا افيوند اللي هي اميليوري. باغ اكزومبل هادو كنلقاو لي راس، كنلقاو لا شاروليز، كنلقاو ليموزين سو فورم دو سيمونس امبورتي او بيان دي جون طوريون اللي كيجيونا من لوروب كو سو سوا في التلقيح، عمليه التلقيح الصناعي، او لا كيكونوا كيجيونا. اون كونت اوجوردي تقريبا 1,100,000 اكسبلواتاسيون كي براتيك ليلفاج، فيهم 70% اللي فيهم 770 c'est-à-dire 770,000 exploitations اللي عندها activité principale de la viande rouge. ماشي لو شابتيل اوسي فاش كنهضروا على لا برودكسيون ديال اللحوم اون جينيرال هضرنا على لي زيسبيس بوفين ا نو با اوبليي. اهم حاجه كذلك هو لو شابتيل. شحال عندنا ديال لو شابتيل او
شنو هو لو شابتيل اوفان؟ شنو هما لي زوفان؟ هما الغنم. يعني الغنم فاش كنهضروا على لا برودكسيون ديال اللحوم الحمراء فتنهضروا على الغنم، ويجدر بنا الذكر لا فيت ديال عيد الاضحى، حيث تتم الكونسوماسيون ديال شحال من تيت وشحال من 2 مليون دو تيت ديال لاغاس السردي بشكل اللي هو خاص. عندنا او ماروك لو شابتيل او فان est estimé de 20,6 millions de têtes. 6 millions têtes. Le chaptel national est caractérisé par une grande diversité de races bien adoptées. Il y a les races, que ce soit Draha, que ce soit Timhdit, que ce soit la race Bijat, que ce soit Bnigil, que ce soit Sardi. Donc les races اللي حنا كنعرفوهم فهو عنده 20,6 مليون têtes. Maintenant le chaptel en général, la diversité, ça dépend des conditions du milieu. Ces races se localisent dans les zones dites berceaux de race, délimitées par voie réglementaire. Elle a de l'espace fait Sardi, elle a de l'espace fait Dra'a, elle a de l'espace, ce sont des berceaux ديال les races. كاين عندنا تقريبا من هذا الشيء كامل كاين عندنا 2.5 مليون تيت ديال اش؟ ديال لاغاس السردي. حيت تنعرفوا لاغاس السردي la vocation ديالها elle est destinée pour l'abattage pendant la période pendant la fête de Eid al-Adha. هادشي كامل غادي تلقاوه في داك لو سيبور عندكم ديال لو كور، غادي تقراوه بشويه عليكم. هادو سو سون حنا تنحاولوا نلخصو، كنحاولوا اون اكسبليك بواحد الطريقه اللي هي نقيه ومزيانه. نتوما غادي ترجعوا الا بغيتوا لي ديتاي ديال داكشي غادي ترجعوا لو سيبور دو كور ديالكم، راه فيه كلشي واضح وباين بواحد الطريقه ممنهجه ومزيانه. En ce qui concerne la production de viande rouge, le chaptel ovin assure 130 من هذيك. Le chaptel assure من هذيك le total ديال la viande rouge 130,000 طن. من ديك 500 قرابة 900 590,000 طن تتلقى 130,000 طن مأسيوريا غير بلي زوفان، غير بهاد لي زيسبيس هادو. Ce volume représente les 25% de la production de viande rouge. يعني هذا الشيء نتوما غادي تحسبوا غادي يعطيكم تقريبا واحد 25% ديال لا برودكسيون من لا برودكسيون توتال ديال لي فيوند rouge عندنا au niveau ديال المغرب. La race Sardi occupe une place importante dans l'élevage ovin au Maroc. Elle est très appréciée à l'échelle nationale. Le mâle est le plus recherché pour la fête ديال العيد على حسب السنة ديالنا. Son effectif a connu une augmentation ces dernières décennies et les géniteurs de cette race sont souvent utilisés en croisement. يعني الجمعية ديال مربي الأغنام والماعز عندنا la première catégorie ديال هاد لي راس كنصيفطوا هادوك لي بيلي بور اميليوري جينيتيكمون هاد لي راس هادو باش يعطيونا دي راس اللي هما بور ديال لا راس السردي. La race Sardi est réputée par son potentiel de croissance, معروفة بلو potentiel de croissance, معروفة بلا vocation de viande, contribue à la production totale des viandes rouges au Maroc. Son effectif a connu une augmentation aussi في هاد الفترة الحالية كنا من أجل المناسبة ديال العيد الكبير. يجدر بنا الذكر، حنا كنتحدثوا يجدر بنا الذكر كذلك هضرنا على الأبقار والغنم، يجدر بنا ذكر الماعز أو لو شابتل كابخان. هذا لو شابتل كابخان الذي يساهم كذلك بلاميليوراسيون دي زون مارجينال في ذاك لي سيستيم سيرفو باستورال اي الغابات والى ذلك، لحقاش كنعرفوا عندها واحد القدره على صعود الاشجار واقتناء ما يمكن اقتناؤه من الاشجار. يعني هي كتفافوريزي لنا هذوك لي زون هذوك، وانها كتكون عندنا مصدر لي سيت اون سورس de production de viande rouge et des protéines alimentaires au niveau des zones marginales, car il a la facilité d'améliorer des cloisons pour
sa gymnastique de monter sur les arbres الى اخره. فهذاك لو سيستيم حيت تكون في ان سيستيم غابوي اللي هو سيلفو باستورال. فحنا حاليا فالاحصائيات تعطي 6 تقريبا 6.2 مليون تت في ظرف 2014 بحسب لا FAO. يعني فهذا لو شابتل كيعطينا تقريبا 26,000 طن ديال 26,000 طن ديال اللحوم الفيوند. يعني حتى هو كيساهم بواحد الشكل، ولكن الناس اللي كيستافدوا من هذا الشيء او نيفو ديالاش ديال خنيفره ديال ورزازات ازيلات تفيلات قلميم الحسيمه لي زون اللي فيهم الغنم، فهما يستفيدون من هذه اللحوم. قلت الغنم الماعز اي لي زون مارجينا ولا لي زون مونطانيوز، فهما يستفيدون من هذه البلاصات. مثلا منطقه مولاي بوعزه او نيفو ديال خنيفره اللي فيها لاغاس برشا الى اخره والنوار دو لاطلاس، فهي تتمتع بالاكزيستونس ديال هاد لي راس هادو، وكيكون اللحم متواجد بوفره في هاد لا برودكسيون ديال اللحوم الحمراء. يعني on passe pour à la production de viande blanche, ail, poulet, de chair, la dinde إلى آخره. فهذه ندوزو poulet de chair, la dinde إلى آخره. عندنا les familles marocaines mangent presque 15,9 kg de viande de volaille par an. كل واحد فينا كياكل 15 كيلوغرام اولا 16 تقريبا ديال اللحوم البيضاء. هاد اللحوم البيضاء اللي تيكونسوموها العائلات المغربيه. Grâce à son nombreuse infrastructure, la filière marocaine produit presque هادشي تتلقاوه راه ديطايي عندكم 190,000 طن ديال فيوند بلونش في العام. يعني عندنا واحد لوطوسوفيزونس. Au Maroc, le consommateur mange en moyenne 15,9 de la viande de volaille. Cette moyenne est légèrement supérieure à celle de nos voisins algériens, qui ont 12 kg de volaille, mais inférieure à celle des Tunisiens, qui ont 18,6 kg. Rappelons que la filière avicole au Maroc est autosuffisante avec la production annuelle de 490 tonnes, 10 000 tonnes de viande blanche. On a 3,9 milliards ديال لي زو. ما ننساوش ان عندنا بجانبها عندنا البيض كوم برودكسيون. عندنا لي فيوند وغادي دخلنا ديال البيض لحقاش الطيور اللي كتعطينا البيض اي الدجاج، فهي تعطينا 3.9 مليار اللي كيسد لنا لوطوسوفيزونس ديال لا كونسوماسيون. وكنزيدوا المناسبات انه كيرتفع لا برودكسيون باغ اكزومبل المناسبه ديال الشهر الفضيل الذي هو رمضان. عندنا لا برودكسيون دو 320 millions poussins, 7,8 millions de dindons إلى آخره. دندونو بلوتو اللي هما شنو هما لي دندونو؟ هما لا دند بيان سور، هما الديك الرومي. هادشي غادي تلقاوه ديطايي. دونك هادي نبذة عن لي برودكسيون دو فيوند بجانب لا برودكسيون ليتيير عندنا في جميع لي زيلفاج اللي عندنا. الى الجانب هذا كنقدروا نلقاو لا برودكسيون ديال لا فيوند بور دوك لي سميتهم الارانب بور لي لابان. كنلقاو انهم كاينه حتى هما واحد النسبه ديال لا برودكسيون دو فيوند اللي كيشكلوها لنا في واحد لي زون عندنا، لحقاش هذيك كتدخل كون فيليير بور لا سبيسياليتي ديال لا ريستوراسيون. كيكونوا دي زيرفاج اللي كيديروا داك لا فيوند ديال لي لابان ديسيني لهذوك الناس اللي كيكونسوميوها. داكشي علاش حنا
اختارينا نهضروا على الحاجه اللي كنكونسوميوها ونهضروا على المناسبات اللي كلنا كنكونوا فيهم. وهذه هي لا برودكسيون ديال لا فيوند عندنا اون جينيرال. عدنا والعود احمد. هضرنا على لا برودكسيون ليتيير، هضرنا على لا برودكسيون دو فيوند que ce soit de viande rouge ou la viande blanche. بقاتنا غادي نهضروا على la production de la peau et plus la production de la laine. عندنا la production de peau راه حاجه اللي هي باينه ولا la peau اللي هي ديال الجلد ديالنا. يعني les peaux sont des sous-produits appréciables de l'industrie ovine. الجلد نهضروا على la production ديال الجلد اللي كنديروا به بزاف ديال الحوايج، كنستعملوه في الصناعه ديال لي جاكيت، الصناعه ديال لي شوسور الى اخره. هادشي راه باين علاش كيليق لينا الجلد للصيدان لاي حاجه تنستعملوا هاد الجلد هذا. Les peaux sont des produits issus ou des sous-produits appréciables de l'industrie ovine. Pourtant, elles sont gaspillées dans de nombreuses régions du globe parce que les procédés de conservation sont méconnus. كيقول لك بانه ما كنعرفوش لا ميثود دو كونسيرفاسيون، داكشي علاش كيكون عندنا واحد لو غاسبياج توتال ديال هاد لابو. مي هادي كاينه واحد لا بروسيدور بور لو ستوكاج ديالها باش توصل لينا مني كنحيدوها حتى توصل لينا بواحد الطريقه امنه لدوك البلايص اللي كنديروا فيهم تجلات بحال بوجلود فاس الى اخره. لي بوسون كما قلنا كيضيعوا لينا بزاف ديال الحوايج منهم حيت ما كنعرفوش لي ميثود دو كونسيرفاسيون. دونك لا بو سي ان سو برودوي كيجينا من بعد لاباطاج ولا من بعد لا مور تقدر في بلدان اخرى ديال لانيمال. سو برودوي دي زانيمو اون جينيرال، ولكن حنا كنعرفوا بان عندنا لي زوفان هما اللي كناخذوا منهم هذا الجلد. كيتقادوا بزاف ديال الحوايج، كيتقادوا الحوايج، كيتقادوا الصبابط، كيتقادوا الطعارج، كيتقادوا اي حاجه ممكن انها تقاد بهذا الجلد هذا اللي عندنا. لي زوبيراسيون كما قلنا ديال هذا الجلد هذا باش يوصل لينا من ليطاب ا ليطاب بي، اي من لانيمال حتى لا برودكسيون ديال شي حاجه باش نستعملو، كيمر لينا من واحد لي زيتاب. اولها خصنا شنو نديرو؟ خصنا نسلخو لانيمال، نفرقو الجلد على اللحم بلا ما ناتاكيو الجلد اللي غادي نستعملوه من بعد. تيتسمى عندنا هاد ليطاب هي لي كور شارج. لي كور شارج راه غادي تلقاوها في السيبور دو كور ديالكم. هاد لي كور شارج هي السلخ، بحال في العيد الكبير كنسلخو باش تبقى لنا البطانه صاينه. لي كور شارج كتبعها سكون نابيل لا دي زيغراتاسيون، اي ان تتنشف تتحيد الماء باش تكون فاسيل لو ديبلاسمون وفاسيل عندنا لو ديبو ديالها او نيفو ديال لا زون اللي غادي نيتيليزيو فيما بعد هاد لابو هذا. اي تنستعملوا دي سيل، كنستعملوا الملح في هاد القضيه فاش كتجفوا نتوما ديك البطانه مثلا عندكم في الدار ولا شي حاجه بور لو ديبلاسمون ديالها حتى توصل لينا لو ستاد ديال لو سميتها لو توناج. كاين لو توناج هي فاش كتوصل لنا البلاصه اللي كنستعملوا فيها دي زاركانا، كنستعملوا فيها دي برودوي كنعاودوا نميهوها، كتسلخ من داك الصوف باش تبقى لنا ديك الجلده صاينه وانها تصبغ لينا بلا كولور اللي حنا بغينا. الا درتو لو طاناج او لابو اون جينيرال او نيفو ديال الفاس كتلقاو دوك الحفاري البلاصه فين كيتقاد الجلد باش توصل لنا عاد من بعد انه ينشف ويتصافط لاندستري بور لا فابريكاسيون دو بليزيور trucs tels que des chaussures, tels que des vestes, des sacs ou bien des instruments haka musical, je sais pas, des tambours الى اخره الى اخره. يعني هذه هي لا برودكسيون ديال الجلد، وكنعرفوا بان اوتوماتيكمون لا برودكسيون ديال الجلد راه غادي تطلع في عيد الاضحى.
هادشي بلا شك معلومة اللي هي باينة جدا. كاين لا برودكسيون aussi de quoi? La production de la laine. La production de la laine. Il y a la production ديال الصوف عندنا. La production de la laine. Il y a la production ديال الصوف عندنا en général. Et كيجي الوقيته اللي تنديرو فيها ce qu'on appelle la tonte. Et c'est-à-dire كنشدو داك الصوف à l'aide ديال des tondeuses électriques par exemple, ou bien des ciseaux باش كنحيدو هذاك الصوف عندنا على الغنم اون جينيرال اللي كيخفف من عليهم هما في الوقيته باش كيبدا يصاد الحال بحال مارس كيخفف عليهم. وحنا كتكون لا برودكسيون ديال لا لين اون جينيرال عندنا اللي كنستعملوها بور لي تيكستيل الى اخره الى اخره. وكنشكركم على التتبع ديالكم في هذا الكور هذا. فيما يخص الاسئله فاحنا غادي نحاولوا نديروا واحد لو جروب بيناتنا واتساب باش الا كاين شي تساؤل او على شي معلومه بين استاذ وتلميذ فنحنا هنا في تحت كما قلت تحت اي حاجه الطلبات ديالكم باش ما نفقدوش هذاك لو فيل اولا داك الحبل بين استاذ وتلميذ باش تكون المعلومه ديما ماشي تتنزل من عندنا لعندكم وانما نتوما داكشي اللي باغيين تسولوا عليه كطلبوه منا. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ويكون في المستوى ديال التطلبات ديالكم ولا الطموحات فيما يخص المعرفه ديال هذه لي زانفورماسيون. والى اللقاء الى درس اخر ان شاء الله.